مساء الخير لكم عرب اليوتيوب، ماشي اليوتيوب عرب ولا عبيد ولا اللي زعما دار في يوتيوب من هب ودب كيما نقول كيما هكا. اليوم جيت نحكي لكم على واحد الهضره، على بالكم هضره تاع زعما تاع كابينيات، زعما هاد القوله تاع هذا الفيديو هذا ما فيش تطيح ولا، بصح زعما اللي يسمعه لغو، زعما هو لغو، زعما قليله اغناك عن كثيرة. كنجو بالصح، donc تبغي تسمع كيما هكا كاره رمضان كيما هكا دير 2000 cybercafé، قعد معانا، sinon طفي الفيديو هادي وروح بحوس على موعظة ولا راه شوف نعطيك البرنامج انا تاع النهار، نهار نعطيك البرنامج تاعه. شو بغيت نقول لكم؟ بغيت نقول لكم باللي خطره كنا في زفاف، عرس زعما كيما نقول حنايا. هي وش صرا؟ صرات واحد القضية تاع زعما ال cabinet بوجا، زعما بعيد عليكم بعيد عليكم، cabinet بوجا. الناس على بالكم جايين بعيد كيما هكا، واللي يجي يدخل، اللي يجي يدخل، اللي يجي يدخل. هي بدا زعما بدا ما يفوت ما يفوت ما يفوت. واحد الضربة تاع تعيطوا لنا، قال لك واحد تشوف، زعما لا حضرك، قال لك واحد ال cabinet راه في حاله اللطف. هيا سيدي كيما هكا زعما النفسيات، كل واحد جاب اللي جاتها في راسه سيا، اللي دار l'esprit de sel، اللي دار جافيل، اللي دار glacial، اللي دار قلمه، اللي زعما كل زعما راكم تشوفوا هضره هذه هي هضره بعيده، هي الحق زعما تاع ال cabinet اللي تبوجا. طيب زعما لكم بصح ما بالكش لا خير، شتي الحية اللي خير زعما est-ce que ال cabinet تبوشا زعما اللي خير. انا نقول لكم عند العرب، انا نقول لكم عند العرب، est-ce que خير ال cabinet تبوشا ولا خير التليفون ينقطع ولا خير نسابك يجوا عندك، راك فاهم؟ donc هاد الصوالح هادو كتبهم فيه، كتب كارطات كيما هكا، ايوا كتبهم كيما هكا، ايوا ودير ordre كيما هكا. شي الحياة زعما الكارثة كاع كبيرة اللي تنجم تصرالك في الدار. هيا قلت لكم كيما هكا، لا راني نهضر برك، زعما هادي يعني غير هضره ماشي حاجة اخرى. هيا كيما هكا قلت لكم واحد الضربة جاتني في راسي، زعما هادي modèle déposé، هادي الاختراع هذا déposé، غادي نديبوزي نقولها لكم parce que على بالي نتوما ناس تاع confiance، donc نقولها لكم مازال ما ديبوزيتهاش، تاع débouchage تاع ال cabinet. انا نعطيكم العفسة كي تجي دايرة. شوف عندك ال cabinet، نهضر لكم على cabinet تاع نصارى، زعما كاين cabinet تاع عرب ولا تاع الترك كيما كان يقول تاع الترك. هيا سي هاي كي تلفراي نسرح في يوتيوب نحكي على الكابينيات، بصح هذه الدنيا كيما هكا، على بالك قال لك يوم لك ويوم عليك، نهار تروح نروح الكابينيات نروح الكابينيات، وانتم تسمعوا، انتم ثاني راكم تالك اكثر مني. انا déjà نرات فيها وانتم زايدين معايا في العميه. هيا قلت لكم كيما هكا هي l'affaire، نفهمك كي دايرة cabinet تاع نصارى، نقول لك يجوا طالعين كيما هكا كي عمرها ما شافها. هيا هذاك ال cabinet يجي عندها normalement بلاع، عندها بلاع يتبلع هكا، كان يجي تاع بلاستيك ولا تاع عاج ولا تاع قرن ولا تاع لوح ولا ça dépend، زعما كل cabinet وما زعما مكتوبة. هي donc باش دير هاد l'affaire تبع معايا مليح، تبع vraiment معايا مليح. اقضب جفافه اللي يسيقوا بها، فاهم؟ جفافه، donc جفافه هكا شمخها مليح، زعما هي صب زوج ولا ثلاثة ولا هي خير، زعما ديرها كيما هكا ال bord تاع ال cabinet، ديرهم كيما هكا ال bord تاع ال cabinet، ديرهم استفهم مليح زعما. هيا زعما des techniques تاع رجال، ماشي دا حديث، فاهم؟ c'est ماشي غير نهضروا باطل. هيا قلت لكم كي ديروا دوك الجفافات كيما هكا، ومن بعد البلاع تاع ال cabinet، موراهم جا الاخرى ديروا لوحه تكون غليظة شوية كيما هكا، ديروا لصقوها بال double face، ب scotch double face ولا حاجة كيما هكا. من بعد من الجهة الدخلانيه تاع ال cabinet، نحكي لكم تبعوا معايا مليح، ركزوا ركزوا. من الجهة الدخلانيه تاع ال cabinet تاع البلاع، يعني نقول لكم الجهة الدخلانيه، انا نسميها الدخلانيه، ترى هي اللي تكون داخل في ال cabinet من حاشاكم من البلاع تاعها يتبلع. راكم نشوف. ايا سيدي قبضوا. داخل ديروا double face، scotch double face، ديروا فيها هكا شوية scotch double face. هيا جيبوا طرطاقات، طرطاقات دوك يطردقوهم هذوك، ما باش غادي كاع يفهموا. طرطاقات يجوا حمرين كيما هكا، يجوا قد دوك كبار، اللي يجوا قد الاخر، قد tube تاع calcibonate. على بالي الجزائريين كاع ضربوا calcibonate، على بالكم نروح تما ضربت 10 يوم نضرب calcibonate، رحت عند الطبيب كتب لي calcibonate، حي الاولى في l'ordonnance. ايا قلت لكم دوك كبار قد tube تاع calcibonate، لصقوهم من تحت، ديروا خمسة ولا ستة كيما هكا، لصقوهم ما تيسر زعما، لصقهم ديرهم كيما هكا، لصقهم واحد واحد، وكذا بالخيطان تاعهم هذوك les mèches هذوك، وبرم ضربهم كيما هكا مع بعضهم بعض. هيا سيدي شوف كي دير، تبع معايا مليح. cabinet راه معمر à moitié، نقولو حنايا كيما هكا، على بالك خلي البير بغطاه. شا دير تاني؟ قضب العود زلاميت، الشعلة دير ف la mèche تاع الطرطاقات هذوك، وبلع cabinet، بلع cabinet تما، بلعه بالخطه تاعه وفوق هذيك اللوحة غليظة اللي حطيتها، وبلعه ودركوا عليه كيما هكا. حسب واحد شحال، ثلاثة ولا اربعة كيما هكا، parce que les mèches قصار تاع الطرطاقات، تكلم دف كيما هكا دف، كل coup de canon تكلم بوم هكا، تحس بال vibration تضربك، انت تزير vraiment مليح. شيء يصرى. donc هذاك l'explosion صرات داخل في ال cabinet، بصح ما عندها وين تروح، راك فاهم، ما تقدرش تروح للفوق، كاين غير حيه برك اللي يطيق باش ال volume يكبر بها، c'est هذاك الماء هذاك يهود، obligé يندمر، obligé ما يدمر ضربه مليحه، راك فاهم كيما هكا. تحل تصيب ال cabinet تاعك وتصيبها زعما تصيبها مليح، زعما نقي وكل شيء فات، شي دخان كيما هكا، بصح صاي من بعد ال cabinet débougea، شعل la chasse، هي صاي هذا ما كان. bon المشكل مع هاد الاخر c'est عند الجوارين، parce que انت من تضرب ضربه كيما هكا تضرب كل coup de canon على بالك. هي تخيل مثلا جار ولا كيما هكا مريح ولا يقرا في journal في cabinet تاعها كيما هكا، راك تتكلم عندها، قال لي في ال cabinet عاود يخرج لها على النص تاع المجرد، عاود تطلع لها الداخل كيما هكا، يصبح في الدخان ما يفهم والو. بعد كاع في يجي يحكي لك طاش صرا، ضرب علينا الحيوان، ضرب علينا المرعوب، المرعوب بعيد عليك، ضرب علينا المرعوب في ال cabinet، كانت شي بنيه داخل، كانت الحاجه مسخت. على بالي بك اللي يقول لك يصفر وجهه هذا، يصفر وجهه هذا خامج. ذاك الجزائر دعوتنا مع الكابينيات زعما. نقول لكم حاجه، je pense بلي نهار الكابينيات تاع الجزائر يتسقموا، زعما حنا كاع نتسقموا، حنا كاع نطوروا، نولوا كلشي يتحرر، كاع اللي فينا، كاع اللي راه حاصل من الداخل هنايا يتحرر. زعما je pense que يعني كلشي ركبنا من ال cabinet حنا. bon هاد الملاحظات زعما غادي نعطيها لكم، donc هاد الطريقة عطيتها لكم بلا garantie، ولا راكم فاهمين كيما هكا، لا garantie لا والو، ولا تمشات عليك، لا cabinet طرطق عليك طرطق عليك، ولا راك فاهم، زعما نعطيها كيما هكا انايا غير هكا، زعما بلا ما قلتش عطيني 5000 ولا فيها. هيا bon جماعه، تهلو في رواحتكم، هيا وغادي نشوفوا كاش نهار. سلامه.